السلام عليكم. جبت لكم تحلية في الخفيف والظريف والبنين بثلاث مكونات فقط على شكل tranche pâtisserie، راح تبهروا بها ضيوفكم. تبعوا الوصفة للاخير. اذا نحتاج biscuit لوتوس، كريمة الخفق، انا استعملت هذه اللي عندهم حساسية من الحليب، وزبده اللوتوس. راح نخفق الكريمة حتى نتحصل على هذا القوام. نضيف 2 معالق تاع زبدة اللوتوس حتى نتحصل على هذا اللون وعلى هذا القوام. الا حبيتوها تكون حامقه يعني اللون زيدوا زبدة لوتوس. درتها في الجيب الحلواني وراح نشكلها بهذه الطريقة. هنا التزيين بقى اختياري، تحبوا ديروا دورود، تحبوا تزينوها بهذه الطريقة. اذا تقدروا ديروها بهذه الطريقة تاع les tranches pâtisserie ولا طريقه تاع شيز كيك، ونديروا الكريمة مع الجبنة، نخلطوا مليح ونديروا هذه الطبقة الاولى، الطبقة الثانية كريمة مع زبدة اللوتس، يعني فاني تجي روعه. اذا التزيين دائما نقول يبقى اختياري. زينته هنا بفتات تاع بسكويت تاع اللوتس، وراح ندير تزيين بسيط بهذا الشوكولا. هنا دائما التزيين يبقى اختياري. قدمتها مع عصير، واش نقولكم، تحلية ولا اروع. بالصحة والراحة، شهيتكم في الجنة.